لاعبنا ما حد يقدر له، من توصل الطوبة برجله، الغيرة واردها من اهله، من اهله راضع غيره، من اهله راضع غيره، من اهله راضع غيره، من اهله راضع غيره. الملعب صاير بس إنه ياهو على الكاس ينافسنا، ايش حد اللي يوصل يم حدنا، يم حدنا الدنيا تموت، يم حدنا الدنيا تموت. ابن الملحة من يلعب يدق زلزال بالملعب، شربة ماي عند الفوز هو السيف المجرب، هو السيف المجرب. ابن الملحة من يلعب يدق زلزال بالملعب، شربة ماي عند الفوز هو السيف المجرب، هو السيف المجرب. واحد وشقاوة يفوت طوله جنة ملوية، من يركض يغز القاع هجمة وهزة أرضية. واحدهم شقاوة يفوت طوله جنة ملوية، من يركض يهز القاع هجمة وهزة أرضية. رغم جروحه ما يتعب هذا السيف المجرب، رغم جروحه ما يتعب هذا السيف المجرب. بالساحة بس احنا نلعب، عدنا الصعب لا ما يصعب، نتعب ولا ما نتعب، ما نتعب لو مية شوط، لا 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 ما نتعب لو مية شوط. لاعبنا طلقة بهجماته، الطوبة شقها بكلاته، كلها تسولف بضرباته، ضرباته الجول يشيله، ضرباته الجول يشيله. مقاتل هو من يلعب يخلي الوطن بعيونه، الفرق تحسب الحساب فنهم لو يغلبونه، مقاتل هو من يلعب يخلي الوطن بعيونه، الفرق تحسب الحساب فنهم لو يغلبونه، العراق علود طبعه اللي يسوي البراسه، يعني الفوز الا الفوز هذا الكاس بس كاسه. العراق عنودي طبعه اللي يسوي البراسه، يعني الفوز الا الفوز هذا الكاس بس كاسه. رفعت راسنا يبقى وهذا السيف المجرب، رفعت راسنا يبقى هو السيف المجرب، هو السيف المجرب، هو السيف المجرب. ابن الملحة من يلعب يدق زلزال بالملعب، ابن الملحة من يلعب يدق زلزال بالملعب. لاعبنا إذا يهجم يعني دقة الخارة، الخصم يدخل النار لأن لاعبنا طيارة، لاعبنا إذا يهجم يعني دقة الغارة، يدخل الخصم انذار لأن لاعبنا طيارة، وين اللي يوقف بوجهه بطلنا ما يقدرونه، تاريخ نصر وامجاد والعالم يشهدونه. وين اللي يوقف بوجهه بطلنا ما يقدرونه، تاريخ نصر وامجاد والعالم يشهدونه. ابن الرافدين اسمه وهو السيف المجرب، ابن الرافدين اسمه هو السيف المجرب. لاعبنا ما حد يقدر له، من توصل الطوبة برجله، الغيرة واردها من اهله، من اهله راضع غيره، من اهله راضع غيره. الملعب صاير بس إنه ياهو على الكاس ينافسنا، ايش حد اللي يوصل يم حدنا، يم حدنا الدنيا تموت.